بعد الذنب عقيدة اجعلها في قلبك وفي نفسك إن كلمة استغفر الله كلمة عظيمة لا يقف أمامها ذنب مهما بلغ هذا الذنب. أن استغفر الله ليست بكلمة هينة، وللأسف كتير من الناس مش عارفة عجائب الاستغفار. ولا يكن الاستغفار مجرد لفظ، لكن بقلب صادق يرجو المغفرة والتوبة، وجعل الاستغفار شعارا يوميا. الاستغفار ينقي القلب من ظلمات المعاصي والذنوب. الاستغفار سبب لرحمة الله تعالى عليك في الدنيا والآخرة، وسبب في رفع درجاتك. الاستغفار سبب عظيم لسعة الرزق ونزول المطر وكثرة المال. ومعانا قصة جديدة وجرعة أمل وتفاؤل لكل مهموم ومكروب. وقبل ما نبدأ قصتنا اللي كلها طاقة إيجابية، ما ننساش نضغط لايك واشتراك ونسيب تعليق بذكر الله، وربنا يجعله في ميزان حسناتكم وحسناتي، والدال على الخير كفاعله بأمر الله. يحكي صاحب القصة وبيقول: السلام عليكم ورحمة الله. أنا شاب عندي 22 سنة، كنت غارقا في الذنوب والمعاصي وتعاطي المواد المخدرة، والتمادى في الذنوب الخلوات والغيبة والنميمة. ولقد تجلت آثار الذنوب أولا في دراستي، فوالله لقد كنت من المتفوقين، ويشهد الله إن بفضله كنت نلت المرتبة الرابعة في واحدة من أرض مدارس البلاد المعروفة بصفوف الطلاب ومعدلاتهم المرتفعة. ولكن قدر الله أن أغادرها بعد أن أهملت دراستي في هذه السنة وانغمست في الحرام، فبفضل الله ولطفه لكنت من الراصبين، ولأضعت مجهود سنوات من الكد والاجتهاد. كان الله يبتليني لعلي أرجع، ولكن ازددت طغيانا ولم أتقبل البلاء، واتسخطت على أقدار الله حتى وقعت في الطامة الكبرى، وهي عقوق الوالدين. لقد أذيتهما أذى شديد، وهنا سبحان الله طبع على قلبي الشقاء، فصرت إنسانا شقيا بحق. أصبت بمرض روحي قادني إلى إسراف غير طبيعي في المعاصي، فبدأت رحلة التخبط بين الأطباء والرقاة، فلا يكاد يمضي شهر إلا وأنا زائل لطبيب أو راكن. عانيت من وهن شديد وقولون عصبي واكتئاب حاد وعزلة تامة عن المجتمع. كان قلبي ينبض بشدة حتى كأنه سينفجر، وشعرت بكراهية الناس لي واستهزاؤهم بي، مع ضعف في الذاكرة ورهاب اجتماعي وأعراض لا تعد ولا تحصى. ورغم أني تركت كل الأسباب الدنيوية من قراءة وكتب وممارسة رياضة، وتناولت كافة أنواع الأدوية والالتزام بالرقيات والأوراد، إلا أنني لم أجد نفعا، بل أن التجأت إلى تعاطي بعض المواد المخدرة. لقد سجنت في غرفتي 6 أشهر كاملة، لا أتحرك من مكاني، أصارع الأسقام في سجن هو والله أشد صعوبة من السجن العادي. كنت أتمنى الموت كل يوم وأحاول إنهاء حياتي، لكن رحمة الله كانت تحيطني. كرهت نفسي وأصابني اليأس، يأس عميق، حتى أذن الله لي بمعرفة طريق الاستغفار. والله كأني أسمع حقيقة الذنوب لأول مرة. يا له من شعور! أين كنت وماذا صنعت بنفسي؟ كنت كالتائه في صحراء قاحلة يقتله الظمأ وهو يبحث عن قطرة ماء منذ سنين. نعم يا إخوتي، إنها الذنوب وطول الأمل والجهل والتهاون. وبدأت رحلتي بعد رمضان 2025 أواخر شهر إبريل، حيث لزمت الاستغفار بفضل الله بأعداد كبيرة، تجاوزت 30,000 يوميا، مع مجاهدة النفس وتفقد الذنوب. وكانت أول الثمار أن أخرج من هذا السجن المنزلي، فبدأت أمشي وأذهب إلى المسجد الذي هجرته طويلا. بدأت أبصر الحياة والناس من جديد. أدركت الذنوب هي ما يحرمنا لذة الوجود. الحمد لله، أنا لليوم في طريق مستقيم، قد أتعثر لكن أعود سريعا، وخفت عني الأعراض وتحسن نومي. هجرت التدخين وكل شيء،
وفتحت لي أبواب من الخير والصدقات. صار هم الأكبر رضا الله والهداية، حتى إني أحيانا أنسى ما أنا فيه من بلاء. وصلت بفضل الله لمرحلة أجد فيها لذة الطاعة، واستأنس بذكر الله، وأنتظر الصلوات بشوق، وتطهير قلبي من الحسد والغل وحب الخير للناس. أما عن مطر الاستغفار فقد كنت في الصيف، وكنت نايم على سطح الدار في مكان مغطى، فألهم الله أمي أن تأمرني بالنوم في مكان مكشوف، وما هي إلا ساعة حتى أيقظني المطر، فعلمت إنها رسالة ربانية تبشرني ببر العفو. مالي أصبح مباركا محفوظا، رأيت حفظ الله وإلهامه ما يتعجب منه العقل. وإن هدفي من هذه الكلمات هو بيان خطورة المعاصي، فهي الهلاك المحقق، وإن التوبة ولزوم الاستغفار هما طوق النجاة، فالزموا الاستغفار. وسورة البقرة: فوالله إن التوبة والاستغفار هما الأمان في الدارين. ومعانا قصة جديدة كلها أمل وتفاؤل وطاقة إيجابية. بتحكي صاحبة القصة: السلام عليكم، أنا امرأة أعيش مع أطفالي في إحدى الدول العربية بعيدا عن وطني، وبدأت قصتي حين وقعت في كرب عظيم لم أكن أتخيله يوما. زوجي سجن بسبب جهله بقوانين الدولة التي نحن فيها، فالموضوع في هذه البلد يعاقب عليه القانون بشدة. مر علينا شهر كامل وزوجي خلف القضبان. كنت في حالة ضياع لا يعلمها إلا الله. كنت أدخل مواقع التواصل الاجتماعي أبحث عن أي طريق للخلاص والفرج. كنت أسمع عن الحوقلة والصلاة على النبي وعن أوراد كثيرة وكلها خير، ولكن قلبي كان يبحث عن شيء يطمنه. وفي ليلة من الليالي بكيت بحرقة ودعوت الله من قلبي: يا رب دلني على ذكر أو دعاء أدعوك به فتستجيب لي وتخرجني مما أنا فيه. نمت، وفي اليوم التالي سمعت عن موضوع الاستغفار والذنوب، وإن الذنوب هي إن الله يعذبنا بالذنوب، وبدأت أستغفر بالآلاف المرات. وفي البداية واجهت عكوسات ومشاكل لأني لم أكن مواظبة على أذكار الصباح والمساء، لكنني كنت صامدة. أولى البشرات كانت رؤية المطر في الحقيقة وفي المنام، وشعرت براحة غريبة. ثم بدأت المعجزات تتوالى أمام عيني. أول حاجة قضية زوجي، كان الحكم المتوقع في هذه الدولة 5 سنوات، وبفضل الله ثم ملازمة الاستغفار وتوصيتي لزوجي بأن يستغفر وهو في سجنه صدر الحكم ب2 فقط. كان هذا أول غيث الفرج. وفي يوم من الأيام كنت في البيت مع أطفالي، وفجأة انحرق كبس التكييف وأذاب السلك تماما من الداخل بسبب ماس كهربائي. شممت ريحة الحريق وتداركت الأمر في اللحظة الأخيرة. لولا لطف الله واستغفاري لكان البيت احترق ونحن فيه. وفي يوم كنت في حديقة عامة، وكان حان وقت صلاة العشاء، فوقفت أصلي، وطفلي الصغير عمره 2 استغل انشغالي بالصلاة وخرج من الحديقة إلى الشارع العام حيث السيارات تسير بسرعة جنونية، وسمعت صوت صراخ: ابنك خرج للشارع. أنهيت صلاتي وركضت وأنا أصرخ بقلبي: يا من لا يعذب مستغفر. وجدت ابني بين السيارات لم تمس شعرة سوء، وكان بينه وبين الموت لحظة واحدة، ولكن الله حفظه ورعاه. ورابع معجزة وهي الكهرباء. تراكمت علينا فواتير الكهرباء وصلت ل2000 ريال، وانقطعت الكهرباء للبيت تماما. خرجت من البيت بضيق شديد لأشتري كشافات صغيرة أو شموع حتى أضيء البيت المنزل يعني لأطفالي، وكنت أقول: يا من لا يعذب مستغفر، أسألك بذنوبي لا تعذبني. وعدت للبيت بعد 2 ساعات وفوجئت أن الكهرباء تعمل. علمت أن الله سخر فاعلي خير سددوا المبلغ كاملا دون أن أطلب من أحد. وفي يوم من الأيام وجدت ورقة معلقة على باب البيت مكتوب فيها: إخلاء العقار خلال 5 أيام،
وإلا سيتم إخراجي بالقوة. كنت أتصل بصاحب البيت منذ 6 أشهر ليعطيني عقد الإيجار لأسجل ابنتي في المدرسة، وكان يتجاهل اتصالاتي تماما. بعد الاستغفار اتصلت به ورد علي وكان صوته غليظا وقاسيا، وقلت له: يا أخي، أنا امرأة وحيدة ومعي أطفال، 5 أيام لا تكفي لأجد بيتا، اعطيني مهلة شهر. وفي الليل صليت الفجر وبكيت وقلت: ربي ابني لي بيتا في الجنة. وكنت أبكي بحرقة وكنت حزينة جدا. في الصباح اتصل بي صاحب البيت نفسه وصوته تغير تماما. قال لي: يا أختي، الموضوع تم، لن أعطيكي مهلة شهر، اسكني في المنزل سنة كاملة مجانا بدون إيجار حتى يخرج زوجك بالسلامة. أنا الآن أعيش بفضل الله ثم الاستغفار، ورزق يأتيني من حيث لا أحتسب، والناس تسألني: من ينفق عليك؟ فأقول لهم: الله. أصبحت أخاف من الذنب، خاصة الغيبة، وإذا وقعت فيها أبكي وأستغفر فورا. وصلت في استغفاري إلى 43,000 إلى 30,000. الاستغفار غير حياتي، جعلني أصوم، وملأ قلبي باليقين، وإن الله لا يضيع مستغفرا أبدا. فنصيحتي ليكوا: التزموا بالاستغفار بأعداد كبيرة، بجد هيفرق معاكوا جدا. ودي النهاردة كانت نصيحة أختنا في الفيديو. أتمنى الفيديو يكون عجبكم، وفضلا وليس أمرا نضغط لايك واشتراك ونسيب تعليق بذكر الله، وبأمر الله في ميزان حسناتكم وحسناتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفي نهاية الفيديو نصلي على الحبيب: يا رب صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عدد ما تحب وترضى وملء ما تحب وترضى. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه.